بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، وإن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. اليوم إن شاء الله راح نقدم لكم كيفية تزيين تورتة عيد ميلاد، وتاني مجموعة من الوصفات اللي درناهم في عيد ميلاد أخي وأختي اللي نتمنى لهم طول العمر إن شاء الله. دونك أنا نبدأ دونك في أول فيديو، لخاطرش راح نقسم هذا الفيديو لعدة دونك الثلاث فيديوهات ان شاء الله. الوغ نبدا في طارتة ولا نبدا في غاتو تاع لانيفرسير. دونك درت ان لاير كيك، زينته بطريقه يعني بسيطه جدا جدا، خاصه ما عنديش يعني الادوات اللازمه للتزيين. دونك درت باللي كاين في الدار، باسكو مانيش في داري، راني في دارنا. الوغ هنايا درت اون كريم باتيسير، درت معاكم ديجا اون كريم باتيسير درت بها لا كريم دبلومات في لو فريزيي. ندير لكم الرابط باش تشوفوا كيفاش درت هاد لا كريم باتيسير. دونك هنا درت اون كونتيتي كبيره، يعني دوبليت لا كونتيتي تاع لا كريم باتيسير باش ندير اون كريم موسلين اي اون كريم دبلومات. هنايا راني نخدم في لا كريم موسلي. دونك رفدت لا كريم باتيسير درتها في لو بيتران، ونزيد عليها بشويه 100 غرام تاع لا مارغرين. دونك لا مارغرين تاعي لازم تكون طريه، نزيد بشويه هكذا بالملعقه، نزيد وحده بوحده حتى تتخلط لي كاع يديك مع هذيك لا كريم وتطلع لي. هنايا راني كملت كاع يديك لا مارغرين تاعي. دونك واش ندير، نرفد لا سباتول، نزيد نمسحها هكذايا الطرف تاع لو بيتران، نعاود نشعلو غير شويه ومن بعد نطفي عليه. فوالا لا كريم موسلين كيفاش تجي بهذا القوام، تجي بزاف شاده روحها وتجي تاني بزاف هايله. دونك انا لا كريم تاعي ما نخليهاش هكذا، حبيتها تجي شوكو. واش جبت 200 غرام تاع شوكولا، انا استعملت ماكسون، ذوبتهم و حنزيدهم لا كريم، هذه لا كريم موسلين تاعي باش يجي المذاق بنين بزاف. دونك هنا حنزيد بشويه ولا لا شوكولا تاعي هنايا شويه جمدت لي، بصح نتوما ما ديروهاش هكذا جمده بزاف بزاف. دونك نخلط، نزيد بشوكولا غير بشويه حتى نكمل كاع ديك الشوكولا تاعي وتتخلط لي مليح. فوالا القوام اللي نتحصل عليه. دونك تجي اون كريم هايله، شوفوا كيفاش تجي. فوالا دونك هنايا مباشره نجيب لا جينواز تاعي، لا جينواز تاعي لا ميم غوسيت اللي درناها في لو فريزيي، وشنو درتها دون زان مول يكون صغير. هنايا هذيك لا كونتيتي نحات لي هكذا دونك 4 بيضات، نحات لي هادوما. دونك كل وحده دات لي 4 بيضات، وكل وحده نقسمها على زوج. دونك لي جينواز تاعي كنت حضرتهم في الليل، دونك حطيتهم هكذا، غلفتهم بلو بابي سيلوفان. هنايا راح نقسم معكم وحده، تشوفوا كيفاش جايه من الداخل. دونك تجي بزاف هايله. جوست انا درت ديفيرون غو. هنايا هذه اللي قسمتها لكم غو تاعها فريز، ودرت وحده فاني، وحده درت غو شوكو. شوفوا كيفاش تخرج لي، تجي بزاف نظيفه، ما كاش هذاك اللفتات فيها. نسحقوا هاد لابوش نحطوا فيها لا كريم تاعنا، وعندنا تاني هاد لا سباتول، وعندنا سيرو اللي درنا فيه كاس ما بزوج كيسان تاع سكر. و نبداو نمونطيو في لا جينواز تاعنا. نبداو بهاد لو كو تاع شوكو. دابور عندي هاد الكارطون تاع لا باتيسري،
نحط فوقو لا بروميير كوش تاع لا جينواز. لا جينواز تاعي هديه تاع شوكو، دونك ندير فوقها سيرو، نسقيها هكذا بالسيرو. من بعد كي ندير لا بروميير كوش تاع لا كريم. هنايا استعملت لا كريم موسلين. دونك نبدا نعمر لا جينواز تاعي بهذه الطريقه. دونك يفو ميو تخدموا بلا بوش باسكو الخدمه تجيكم نظيفه خير ملي ديرو هكذا بالك بلا كويير ولا. دونك نزيد اون اوتر كوش تاع لا جينواز. هنايا زدت عليها لا كوش تاع لا جينواز فاني. دونك نزيد نسقيها و نزيد اون اوتر فوا لا كوش تاع لا كريم. دونك نزيد لا troisième كوش تاع لا جينواز غو فريز. دونك غو فريز ça veut dire استعملت لا غوم تاع لا فريز في لا بات تاعي. فوالا ونكمل بنفس الطريقه حتى نكمل قاعدك. هنايا عندي 6 كوش، دونك عندي 6 تاع لي جينواز باش ندير لاير كيك شباب وعالي شويه. دونك توجور نرفد لا سباتول نسقم هكذا الطرف تاع لو غاتو تاعي باش تجي خدمه نظيفه. تانيت لازم ان شيفون ولا يكون نظيف ولا ان بابي تورشون يكون قدامنا باش نمسحو الطرف تاع لو غاتو تاعي. الوغ هنايا واش ندير، نكمل لا ديرنيير كوش تاع لا كريم نزيد عليها دونك لا ديرنيير كوش تاع لا جينواز. الوغ قلت لكم هنايا لا جينواز تاعي ما درت لكمش لا باسكو على بالي بلي راح تشد الوقت ولا جينواز هديه درتها في لا غوسيت تاع لو فريزي. تقدروا تزوروا الفيديو وتشوفوا لا غوسيت. الوغ المهم تبعوا برك طريقه التزيين. هنايا سي لا كريم دبلومات. لا كريم دبلومات راح نغلف بها لاير كيك تاعي. درنا ديجا لا غوسيت تاع لا كريم دبلومات، شفتوها معايا تاني في الفريزيي. دونك زوروا برك لا فيديو تشوفوا كيفاش نديروه. دونك واش ندير، نرفد هكذا اون بوش كيف انا نخدم توجور بلا بوش. نبدا نغلف هكذايا ندير دي تري بلا بوش حتى نكمل قاعدك لو غاتو تاعي نغلفو قاعدك ونبدا باك نرفد لا سباتول ونمسح غير بالعقل. فوالا دونك بهذه الطريقه. توجور لو غاتو تاع انيفرسير لازم ديرو هكذا اون كريم رقيقه تغلفوا بها لو غاتو تاع انيفرسير تاعكم بهذه الطريقه باش ديروا لا دوزيام كوش تاع لا كريم تكون غليظه شويه باش يجي ان طرافاي فيني، ما يجيش هذاك الفتات مخلط بلا شونتيي ولا بلا كريم تاعكم. دونك هذه نصيحه يعني للمبتدئين اللي ما يعرفوش. دونك هنا نجوز هكذا بلا سباتول نمسح قاعدك الزائد هذيك الزياده ونحيها. ومن بعد باش نبدا نغلف هكذا ندير لا دوزيام كوش تاع لا كريم تاعي. دونك سمحولي برك على لا لوميير جات شويه ظلمه باسكو راني نخدم في الليل. دونك ميم لي مويان هنايا ما عنديش بصح كلش شي بوسيبل ولا تحبوا هذيك الحاجه ولا حبيتو ديروها. دونك ماشي بروبليم انا عندي الا حبيت ندير حاجه نديرها. الوغ هنا شوفوا معنا راني نحط في لا دوزيام كوش تاع لا كريم
بهذه الطريقة. ما حبيتش نحي بزاف من لا فيديو، على بالي راح تجيكم شويه طويله، بصح معليش اللي حاب يتعلم هذه هي. راني نكمل نحط لا شونتي فوق الكاطو هكذا. كي نكمل قاع يدك نبدا نسقم هكذا بلا سباتول، غير بالعقل برك، خذوا وقتكم، ما لازمش تتقلقوا باش تجيكم نتيجه مليحه وشابه. دونك نكمل هكذا بنفس الطريقه حتى يجي السطح تاعها املس. فوالا هي بدات تبان شويه. دوكا حنليسي من الفوق. كي نكمل لو ليساج دونك واش ندير، نرفد منشار هذاك تاع الخبز، ولا عندكم لو كوبات اللي عندها سنينات هكذا خدموا بها خير، دونك يجي اسهل. دونك وندير هكذا خطوط بالمنشار هذايا حتى نكمل قاع هذيك لو غاتو تاعي. وهنا نبداو نديرو دي غزاز هكذا بهذه الطريقه. دونك بطريقه مبسطه، يعني ما كانش حاجه كومبليكي هنايا. دونك هنا ما استعملتش يعني ادوات خاصه، دونك حوايج اللي كاينين في اي بيت، يعني باش ما تقولوش فوالا ما عنديش هادي ما عنديش هادي، ما نقدرش ندير ان غاتو دانيفرسير. سي ان غاتو كي تري سامبل وتاني تجا بزاف شباب. نكملوا التزيين تاعنا، نديرو تاني هكذا دي غوزاس هكذايا اوتور تاع الكاطو تاعي من تحت، باش نخبيو كاع هذيك هذوك لي ديفو اللي يجوا في الطرف تاع لو غاتو تاعنا. دونك شريت هاد لي بيرل لا كولور تاعهم دوري، دونك حبوا لو تيم دوري. واش درت دونك حطيتهم في في الطرف هكذا تاع لو غاتو، نعمر كاع هذيك لو غاتو تاعي بهاد العقاش. دونك اللي يمدلو هكذا منظر مختلف وشباب، يبدل لي كاع هذيك المنظر تاع لو غاتو تاعي. دونك هنايا كملت. واش ندير، نزيد تاني ندير فوق لي غوزاس تاعي، كل وحده ندير لها وحده في الوسط. فوالا مون غاتو قريب نكملوه ان شاء الله. دونك هنا عندي لا في دور هادية، خيرت ندير شويه هكذا من الفوق باش نكاسي هذاك لو بلون اللي فيه.
دونك هنا عندي هاد لي تروف درناهم في الدار ماشي زعما تاع برا ولا. دونك سي دي تروف اللي درتهم في الدار، نزين بهم درتهم صغار باش يجو شابين في الكادو تاعي. دونك درتهم من الفوق كساولي تانيت لا كولا بلونش، وزدت من الفوق لي في دور هادوما. فوالا خرج لي ان كاتو بزاف شباب. ان شاء الله برك يعجبكم وينال اعجابكم، وتسيوا ان شاء الله في لي زانيفرسير تاعكم. الوغ زدتلو هاد الشمعة وتانيت هداك لو تيم تاع هابي بيرثداي. الوغ نقولهم هابي بيرثداي لخواتي، نقولهم طويل العمر ان شاء الله. دونك هنايا راني قسمت مورسو باش تشوفوه كيفاش داير من داخل. قلت لهم بالك وتاكلوه حتى نوريه للمشاهدين. الوغ ان شاء الله يعجبكم برك. دونك جا ان غاتو مانيفيك ميم الداخل طبقات جو بزاف بزاف شابين. بالنسبه لهذا الفيديو دونك رانا كملناها. دونك لا بروشين فيديو ان شاء الله راح تكون سور لا تارت دو سيترون. درنا اون تارت دو سيترون بزاف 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 شابه. دونك استنونا في فيديو قادم ان شاء الله. بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سلام.